كديروا والو. الوغ خاصكم انكم نكملوا الكور ديالنا ان شاء الله. الوغ دروكا غنمشيو للبارتيه اللي غندوزوها ان شاء الله. غندوزو دوزيام ولا غران 3 2 ديوبر بلان. غنشرح لكم هاد ديوبر بلان هذا. الوغ وصلنا 3 2 ياك ما غلطتش انا 3 جو كخوا 3 هو بلان. الوغ شكرا خويا الحسن، غير كمل خويا. صافي غنكمل الكور ان شاء الله. الوغ باغ ديفينيسيون شنو هو لا ميغوا يعني لا ولا ديوبر ولا شت لا ميغوا. الله يعافاكم نشرب شريباني معكم. ديفينيسيون ديال ديوبر بلان ساهله. هو واحد لا سوبيراسيون و est une séparation يعني surface de séparation entre deux milieux différents. ساهل. شنو هو ديوبر بلان؟ راه بسيط التعريف ديالو، خاص الانسان يخدم عقله. ديوبر بلان هو واحد لا سيرفاس دو سيبيراسيون اونتر دو ميليو، يعني هنا الا كان ان هنا ان دو، وخاص ان تخلف ليا ان دو. ديفينيسيون بسيطه. شنو غايقول لك نهار الامتحان عطيني ديفينيسيون ديال ديوبر بلان هو هذا ايتون، يعني ديوبر بلان يعني ها هو. نكتب لكم ديفينيسيون بسيطه تبقى تعقلوا لها. ديوبر بلان ايتون ياك surface de séparation entre deux milieux واش واضح؟ الو تعريف بسيط وكتاخد النقطه ديالك. نهار الامتحان اللي كيقول لك اعطيني الديفينيسيون ديال ديوبر بلان شنو غتقول ليه؟ ديوبر بلان هو ايت اون سيرفاس دو سيبيراسيون اونتر دو ميليو ديفيرون. بسيطه تكتب لي هاد التعريف هذا كتاخد النقطه ديالك. ماشي نكثر عليكم انا دوك الديفينيسيونات اللي صعاب انهم يتفهموا شي شويه ولا قاصحين شي شويه. لا ديفينيسيون هو بسيط اي واحد غيفهمه. شنو هو واحد السطح الفاصل اللي كيفصل ليا بين دو ميليو دانديس ديفيرون. مثلا الا كان هنا ان خاص ان اللي كاينه هنا كتخلف ليا ان دو، ما يكونوش نفس انديس، خاص يكون غير انديس ديفيرون. كنتمنى الفكره انها توصلكم وتستوعبوها بشكل جيد. الوغ شنو هو ديوبر بلان؟ par définition est une surface de séparation entre deux milieux différents. Alors ها هو surface de séparation هو هذا surface de séparation entre deux milieux différents، يعني ان خاص ان كتخلف ليا ان دو. نهار الامتحان يقول لك اعطيني ديفينيسيون، خصوصا في كيسيون دكور ملي كيقول لك ديفينيسيون ديال دو بلان، ها هو التعريف ديالو بسيط. شنو هو دو بلان؟ une surface de séparation entre deux milieux différents. علاش انا كنحاول انني نبسط لكم ونحاول انني نعطيكم يعني تعاريف اللي بساط باش نهار الامتحان يخفوا عليك شي شويه. ماشي تقول عرفت شحال من تعريف عندي، عرفت شحال من تعريف عندي ديال الدكتور ديال ديفينيسيون. راه مهم بزاف. راه نهار الامتحان ملي غيعطيك داك ديفينيسيون تقول ايه اودي كون غير انا رجعت داك ديفينيسيون. يعني عندكم تندموا عاود تقدر تعطيها لي 0.5 بوين. يقول لك ديفينيسيون ديال ديوبر بلان كتعطيها لي 0.5 بوين. الا عرفت الديفينيسيون مزيان راك ربحتيها. وديك غير الا جبتي 9.5 كتقولي هاودي كون غير جاوبت على داك ديفينيسيون غتولي غير عندي 10 باش نفاليدي غير هذا الموديل هذا. الوغ كنعاود نقولها لكم هاد البارتيات هادو اللي كندير لكم هنا كنحاول انني نبسط لكم الفكره قدر الاستطاعه. نهار الامتحان يقول لك شنو هو الديفينيسيون ديال ديوبر بلان كتخلف ليا ان دو. واش واضح؟ الوغ دابا غندوزو لا فورميل دو كونجيغيزون. تعريف بسيط او كتبوه. راه اللي ما يقدرش انه يكتب راه اللايف كيبقى محتفظ حتى يعني ما كنمسحوش كاع. الوغ يعني دروك غنشوف دوزيامون فورميل دو كونجيغيزون. فورميل دو كونجيغيزون d'un dieu plan.
دوبخ بلون. الوغ بالنسبه لهاد الفورميل دو كونجيغزون خاصنا ناخذ لكم واحد الشكل. الوغ كناخذوا واحد الشكل وكناخذوا من الاول انا غنختار لكم بلي ان 1 يعني صغيره على ان 2 ان 1 inférieur à ان 2. fermez l'application. يعني ان 1 كناخذوا لوكا ديال ان 1 inférieur à ان 2. واش واضح؟ هو ديو بلون باغ ديفينيسيون. ديو بلون باغ ديفينيسيون هو واحد لا سورفاس دو سيبيراسيون. هذه هي لا سورفاس دو سيبيراسيون لا سورفاس دو سيبيراسيون. الوغ اللي كتفصل ليا بين جوج ميليو. الوغ مثلا نفترض عندنا الوغ كيتفصل ليا بين جوج ميليو. الوغ ان 1 هنا كاين ان 2. واش واضح؟ الوغ نفترض بلي عندي واحد لوغايون على هذا الشكل هذا. عندي واحد لوغايون على هذا الشكل هذا. الوغ هذا هو لوغايون اللي كان عندي. هذا هو لوغايون. الوغ هذا هو لوغايون. الوغ ملي كيكون عندي واحد لوغايون شنو كندير؟ اول حاجه كنديرها خاصني ندير لا نورمال ديال هاد لوغايون ملي تلاقى ليا مع لا سورفاس دو سوبيراسيون وقبل ما يتلاقى ليا مع سورفاس دو سوبيراسيون. واش واضح؟ يعني خاصني ندير لا نورمال في هاد لو بوين هادي ولا نورمال في هاد لو بوين هادي. خاصني ندير لا نورمال ملي تلاقى ليا مع لا سورفاس دو سوبيراسيون ولا نورمال قبل ما يتلاقى ليا مع لا سورفاس دو سوبيراسيون. علاش؟ هو اللي غنشوفوه دابا. الوغ كندير لا نورمال ملي كيتلاقى ليا مع لا سورفاس دو سيبيراسيون. لا نورمال كتكون يعني ما كتكونش كونتيني على هذا الشكل هذا. وكندير لا نورمال حتى هنا في هذا لو بوين هذا كندير لا نورمال. الوغ كتكون عموديه. الوغ هذه هي شنو كتسمى هذه هي نسميها A1. هذا هو لوبجي الاول. ملي كيوصل هذا لو بوين هذا واش هذا لوغايون هذا غيرجع ليا بحال هذا الشكل هذا ولا بحال هذا الشكل هذا ولا بحال هذا الشكل هذا؟ شنو غيبينوا ليا انا كيفاش؟ هو هاد لو بوين هذا. الوغ هو هاد لوكا هذا. الوغ دروكا غترجعوا معايا لا بروميير سيون. شنو قلت لكم انا؟ قلت لكم ملي كيكون عندي ان كبيره شنو كتوقع على الزاويه كتولي صغيره. وملي كيكون ان صغيره شنو كتولي الزاويه كتكبر. غنطبقوها في هذا لو بوين هذا. اول حاجه باش نطبق انا هاد لوكا هذا اول حاجه شنو كندير التتمه ديال هاد يعني كندير التتمه ديال هاد اللوغايون هذا. ها هو التتمه ديالو. باش كنقارن الزاويه مع من؟ واش مع هاد الشعاع هذا؟ لا كنقارنها مع لا نورمال. هنا عندي ان كي داير هو صغير وهنا عندي ان كبيره. فين هو لوكا اللي غنخدم؟ هو هاد لوكا هذا. غنخدم هاد لوكا هذا. ملي كتكون عندي ان كبيره شنو كتوقع للزاويه؟ كتصغر. الزاويه كيفاش كتصغر؟ يعني كتقرب لا نورمال. هنا الزاويه كتكبر كتبعد على لا نورمال. كيفاش غيولي في هاد لو بوين هذا؟ كيفاش غيولي؟ واش غيولي بحال هكا ولا غيولي بحال هكا؟ الاغلبيه ولا كلشي غيقول لي هاد الشعاع غيولي بحال هاد الشكل هذا. نرسمو بالخضر غيولي بحال هاد الشكل هذا كيقرب ليا لا نورمال. واش واضح؟ كنتمنى الفكره راه وصلات. هذا هي E1 وهذه هي E2. واش واضح؟ كنطبق هادشي اللي ديجا شفناه في البارتيات الاولين. ملي كتكون عندي ان كبيره امبليك الزاويه كتصغر. ملي كتكون عندي مثلا ان صغيره الزاويه كتولي صغر. هادشي اللي طبقت في هذا البوين هادي باش نحدد انا يعني باش نحسب شنو بغيت باش نعرف لا فورميل دو كونجيغزون. باش نحدد لا فورميل دو كونجيغزون هادي. هاد البوين هذا غنسميه شمن البوين؟ هاد البوين هادي غنسميه اي وهنا غنسميه اش. دابا الا قلت لك انا هنا فين هي يعني ا2 هاد لوغايون هذا لوبجي ديالو ولا ليماج ديالو فين هي؟ كدير تتمه ديال هاد لوغايون هادي. كدير تتمه كيتلقى لك مع لاكس الاول. ما يمكنش انت دير ليا واحد لو بوين هنا وتجي دير ليا مثلا واحد لو بوين. لا كديروا في واحد لاكس يعني واحد لا نورمال الاولى فاش كدير كلشي. هي لا نورمال الاولى فاش غنديرها. هذه هي A2 ديال هاد لوغايون هذا. واش واضح؟ دروكا ها هي A2 هنا A1 هنا اش هنا اي هنا. دروكا خاصني ناخذ واحد جوج مثلثات كي درت قبيله. غناخذ واحد جوج مثلثات اللي هما اش A1 اي
و اش ا 2 اي. هاد جوج مثلثات اللي غناخد اش ا 1 اي اش ا 2 اي وغنحسب الطرونجونت ديالهم. الوغ غنكتبهم هنا. الوغ اون كونسيدير الوغ اون كونسيدير راه باينه لي تريونغل Alors on considère les triangles suivants. شنو هما هاد لي تريونغل هادو اللي هما هادو لي تريونغل اللي هما H A1 et le triangle H A2 et. Alors le triangle H A1 يعني H A1 et le triangle H A2 et غنحسب منهم طرونجونت E. Alors طرونجونت E1 شحال كتعطيني في هاد الشكل هذا؟ طرونجونت E1 شحال كتعطيني؟ شحال غتعطيني طرونجونت هنا؟ الوغ طرونجونت اي ان شحال غتعطيني المقابل. ها هي الزاويه. على شنو كتعطيني المقابل يعني كتعكس ليا بحال اللي قلتي كترسموا ليا بحال هاد الشكل. كتعطيني المقابل اللي هو اش اي. كتعطيني اش اي سور اشنو سور هنا اش ا 1 ولا ا 1 اش بحال ولا غندير ا 1 اش. واش واضح؟ الوغ طرونجونت غنحسب دروكا طرونجونت هاد الكالكول هادو توجور درناهم. طرونجونت يعني شنو هو؟ المقابل على المحاذي. المقابل على المحاذي هنا هو اش ا 1 سور اش من الزاويه هنا ولا اش من القطعه اللي غناخذو هنا الضلع اش يعني ا 1 اش ا 1 اش هنا اش اي راه باينه. الوغ ومن بعد يعني طرونجونت اي 1 ملي كنطبقوها هنا ولا سينو غنطبقوها هنا. شنو هي طرونجونت اي 1 شحال كتساوي ليا؟ طرونجونت اي 1 شحال كتساوي ليا حتى هي اش اي يعني هذاك المقابل ديال الزاويه. ها هي الزاويه. ها لا نورمال لوغايون. واش واضح؟ ها هي لا نورمال لوغايون. طرونجونت اي 1 شحال كتساوي ليا؟ ها هي الزاويه هي هذه. الوغ فين هو الضلع المقابل؟ هو هذا اش اي على اش على ا1 اش على المحاذي للزاويه هي هذه اي 2 كاينه هنا. فين هي طرونجونت اي 2 شحال هي؟ الضلع المقابل هو اش اي هو هذا اش اي سور الضلع المحاذي للزاويه هو ا2 اش ها هي ا2 اش. الوغ من هاد الجوج هادو كنعرف بلي عندي اش اي وحتى هنا عندي اش اي. مزيان ملي كيكون عندك اش اي خاصنا نعرف الغولاسيون اللي كتجمع بين الاولى والثانيه هما اللي غنخرج دابا. يعني اش اي هنا شحال كتساوي ليا طرونجونت اي 1 فوا ا 1 اش. وهنا شحال كتساوي ليا يعني اش اي شحال كتساوي ليا طرونجونت اي 2 فوا ا 2 اش. واش واضح؟ الوغ عندك هذه كتساوي هذه الوغ هذه كتساوي هذه. واش واضح؟ الوغ شنو كيولي عندنا طرونجونت اي 1 يعني ا 1 اش كتساوي عندي ا 2 اش طرونجونت اي 2. واش واضح؟ يعني ا 1 اش كتساوي عندي ا 2 اش طرونجونت اي 2. واش واضح؟ الوغ دابا خاصني نعرف انا واحد الغولاسيون شنو هي. مثلا انا بغيت مثلا نحسب مثلا هاد ا 2 اش ا 2 شحال كتساوي. اش ا 2 غنخرجها ديريكتومون من هنا. ها هي غنخرجها ديريكتومون من هاد الغولاسيون هادي غنخرجها. الوغ شنو عندي ا 1 اش كتساوي لك فوا طرونجونت اي 1 كتساوي لك ا 2 اش فوا طرونجونت اي 2. انا بغيت مثلا نحسب اش 2 ا ولا مثلا اش ا 2 بغيت نحسبها شحال كتساوي. يكفي انني نخرجها من هاد العلاقه هادي. شنو كتساوي عندي ا 2 اش شحال كتساوي ا 1 اش فوا طرونجونت اي 1 سور طرونجونت اي 2. انا بغيت اش اش ا 2 اش ا 2 يعني نقلب هنا بحال اللي ما درت والو. بحال اللي كضرب هنا في ان سي موان هنا كضرب في ان سي موان يعني تقلب هنا وتقلب هنا. الوغ كتساوي عندي اش ا 2 كتساوي عندي اش ا 1 فوا طرونجونت اي 1 سور طرونجونت شحال طرونجونت اي 1 سور طرونجونت اي 2. الوغ هذه هي لا فورميل دو كونجيغيزون دان
دو بلان. فورميل دو كونجوغاسيون دان دو بلان الا قال لك الديمونستراسيون ديالها هي هذه. الوغ دروكا غنشوفوا هاد لا فورميل دو كونجوغاسيون ملي كيكون عندنا لا بروكسيماسيون دو غوس. شنو هي لا بروكسيماسيون دو غوس؟ وملي كيكون عندنا واحد الزاويه كتكون صغيره. الوغ غنمسح لكم هادي. الوغ دروكا غنشوفوا غنشوفوا 2 3 غندير 3 غنشوفوا فورميل دو كونجوغاسيون. هاد فورميل دو كونجوغاسيون ملي كنقولها غندير غير 2 ا ك de proximation de Gauss. K de l'approximation de Gauss. شنو هو هاد l'approximation de Gauss؟ هو ملي كتكون عندنا لونغل تري بيتو، هو ملي كتكون عندنا الزاويه. لابروكسيماسيون دو غوس يعني باختصار شنو هو؟ ملي كتكون عندي واحد راه طرونجونت اي 1 يعني ابروكسيمي ايتيغال اي 1، طرونجونت اي 2 يعني ابروكسيماسيون ايتيغال ا اي 2. واش واضح؟ يعني ملي كتكون عندنا واحد الزاويه تري بيتو يعني الزاويه صغيره، الزاويه تري بيتو هادي اللي كنقولوا ليها ابروكسيماسيون دو غوس. واش واضح؟ الوغ ابروكسيماسيون دو غوس هو ملي كتكون عندنا واحد الزاويه لونغل تري بيتو. الوغ طرونجون اي 1 ابروكسيمي ايتيغال اي 1، طرونجون اي 2 ابروكسيماسيون ايتيغال ا اي 2. واش واضح؟ الوغ ملي كنخدموا على في لابروكسيماسيون دو غوس، الوغ طرونجون اي 1 شحال غترجع ليا اش؟ غترجع ليا اي 1، ولا طرونجون اي 2 شنو غترجع ليا؟ غترجع ليا حتى هي اي 2. واش واضح؟ نتمنى انني نوصل لكم الفكره مزيان. الوغ شنو غيرجع عندي هنا؟ شنو غتولي عندي هنا؟ غتولي عندي اش، يعني غتولي عندي اش ا 1، لا غتولي عندي اش ا 2 اللي كتساوي ليا اش ا 1 فوا اي 1 سور اي 2. الوغ انا ما بغيتش نخدم بالزوايا. الا ما عطاكش الزوايا، مثلا الا ما عطاكش الزوايا، ما عطاكش هنا الزوايا، عطاك مثلا لانديس، انت عندك اي 1 عندك لانديس اي 1 وعندك لانديس ان 2. شنو هي العلاقه اللي كتجمع بين هاد الزاويه وهاد لانديس هذا؟ دابا هاد الزاويه حيت هذا صحيحه مزيان، الا الحالات ما كيعطيكش الزوايا، اغلبيه الحالات نقدر نقول لك 80% ديال الامتحانات ما كيعطيكش الزوايا، يعطيك لانديس اي. يعني خاصني نلقى العلاقه بين اي 2 اي 1 و اي 2 هي اللي غنقلب عليها دابا. واش واضح؟ عقلوا مزيان. الوغ غنمسح الشكل هذا. الوغ لابروكسيماسيون دو غوس اللي وصلنا. الوغ حنا عندنا الشكل. الوغ الشكل كي داير الشكل هو هذا. الوغ الشكل هو هذا. هنا في هذا لو بوين هادي عندنا هنا اي 1 هنا اي 1 هنا كاين ان 2 ان 1 هنا ان 2. هذا البوين هادي اي. انا بغيت نطبق لا لوا دو ريفليكسيون في هذا البوين هذا، لا لوا دو ريفراكسيون. نطبق لا لوا دو ريفراكسيون في هذا البوين هادي. يعني شنو؟ لانديس في سينوس الزاويه هنا ان 1 وهنا لا نورمال هنا اي 2. الا بغيت انا لا لوا هذا الشكل راه عندكم ديجا اخر انا مسحته، يعني انا الشكل مسحته اخر بارتيه. الا بغيت انا لا لوا دو ريفراكسيون في هذا لو بوين هذا شنو غيولي عندي؟ غيولي عندي ان 1 فوا اش فوا سينوس اي 1 كتساوي عندي ان 2 هو هذا فوا سينوس اي 2 هو هذا الشكل هذا. الوغ غنديرو دابا. الوغ باش نلقى العلاقه شنو بغيت انا؟ باش نلقى العلاقه بين عوض يكونوا عندي هاد الزوايا يكون عندي لانديس، حيت راه الامتحان مبقاش تعطلب شي حوايج بساط. فعلا كنتعطلب شي حوايج راه بساط. كيقول لك بلي مثلا نهار الامتحان كيعطيك ما كيعطيكش الزوايا، كيعطيك هما لانديس. واش واضح؟ كيعطيك لانديس. حنا بغينا نخرجوا العلاقه بين الزاويه ولانديس. الوغ العلاقه اللي بين الزاويه ولانديس، الوغ غنطبق لا لوا دو ريفراكسيون اون بوين اي، يعني او بوين اي في داك لو بوين اللي عندكم في الشكل. لا لوا دو ريفراكسيون في داك لو بوين شنو كيولي عندي؟ كيولي عندي ان 1 سينوس اي 1 كيساوي ان 2 سينوس اي 2. واش واضح؟ الوغ ملي كيكون عندي انا خدام انا في لا بروكسيماسيون دو غوس. لا بروكسيماسيون دو غوس شنو هو داك مثلا داك طرونجونت اي 1 كتساوي ان بروكسيماسيون كتساوي اي 1
سينوس اي 1 ابروكسيماسيون كتساوي اي 1 هو هادشي هذا. يعني هاد سينوس هادي سينوس اي 1 شحال كتساوي ليا؟ يعني سينوس اي 1 شحال كتساوي اي 1 يعني ان 1 فوا اي 1 كتساوي ان 2 اي 2. الوغ الا بغيت انا دابا نحسب هاد لو رابور هذا اي 1 سور اي 2 ها هو اي 1 سور اي 2 شحال كتساوي عندي؟ كتساوي عندي ان 2 سور ان 1. واش واضح؟ الوغ هاد لو رابور هذا غنجي غنعوضو هنا الوغ غنمسح. الوغ الا جيت انا نعوض هنا شنو غيولي عندي؟ غيولي عندي اش ا 2 غيولي عندي اش ا 2 كيساوي عندي اش ا 1. جيت نعوض هاد اي 1 سو فوا ان 2 سو ان 1. واش واضح؟ الوغ شنو هي العلاقه ولا لا فورمول دو كونجيغزيون في لابروكسيماسيون دو غوس اللي هي اش يعني اش ا 2 هادي غنرجع هنا ان 2 غنجيبها لهنا ديفيزي بار ان 2 كتساوي ليا اش ا 1 سور يعني ان ا. واش واضح؟ هذه هي لا فورمول دو كونجيغزيون دو ديوبر بلان في لابروكسيماسيون دو غوس. هي لابروكسيماسيون دو غوس يعني ملي كتكون عندنا واحد لونغل تري بيت الزاويه كتكون صغيره بزاف. هادشي اللي كاين في هاد البارتيه هادي. ندوزو البارتيه الجايين ولا انا نخليكم حتى يعني الحصه الجايه ان شاء الله. الا عييتوا نخليكم حتى الحصه الجايه، ما عييتوش اننا نكملوا. دروكا تقريبا درنا معاكم نحاولوا اننا نديرو ساعه ونص ديال الميغانا في الكور. غنحاول انني نسالي معاكم هاد البارتيه هادي ومن بعد ان شاء الله ندوزو الحوايج الجايين ان شاء الله. الوغ دابا غنشوفوا التروازيامون غنشوفوا واش هاد الديوبر بلون كيحقق ليها واحد السيغماتيزم ريكورو ولا لا. ديوبر بلون ستيغماتيزم ريكورو ديال ديوبر بلون يعني تروازيامون ستيغماتيزم ريكورو. الوغ دابا غنشوفوا واش كيحقق ليها ديوبر بلون كيحقق ليها واحد السيغماتيزم ريكورو ولا لا. الوغ ديوبر بلون كما كتشوفوا ديوبر بلون ملي كتشوفوا الشكل اللي درنا قبل عندنا واحد لا سيرفاس ديوبر بلون شنو هو؟ اون سيرفاس دو سيبيراسيون اللي الوغ هاد الفلتر الزرق ما كيكتبش مزيان. هو واحد لا سيرفاس دو سيبيراسيون اللي كتفصل ليا بين دو ميليو ديفيرون ان ديفيرون دو ان 2. الوغ مثلا ملي كتشوفوا عندنا واحد لوغايون على هاد الشكل هذا جاي من هنا. هذه هي لا نورمال ديالو في البدايه وهذه هي لا نورمال ديالو هنا. الوغ ملي هاد لو بوين هذا كان هنا ولكن ملي رسمناه داير بحال هاد الشكل هذا. الوغ هاد لو بوين هذا ما يتلاقاش ليه في هاد لو بوين يعني يتلاقى ليه في هاد لو بوين هذا. ملي مثلا غيوصل هنا غنديرو تاني واحد لا نورمال على هاد الشكل غيولي تاني بحال هاد الشكل غنديرو بحال هاد الشكل غيتلاقى ليه هنا. يعني شنو غنديرو هنا؟ غينشأ ليا واحد اشنو غينشأ ليا واحد لا بقعه اللي هي سيغماتيزم ابروشي. الوغ هنا في هذه الحاله هذه حيت الاغلبيه كيقول لك نهار اللي امتحن واش عندنا سيغماتيزم ريكور ما كيقولش في الاغلبيات ما كيقولش سيغماتيزم ابروشي. الوغ في هذه الحاله هذه با دو سيغماتيزم يعني با دو سيغماتيزم ريكورون. واش واضح؟ الوغ هنا ما كاينش با دو سيغماتيزم ريكورون. نحاول انني نبسطها لكم يعني هنا با لو هذا الفكره هذا ما كيكتبش. الوغ با دو ستيغماتيزم ريكورون. انكم تفهموا هاد الفكره هذه راه باينه عليكم راه توضح لكم من خلال اخر الشكل اللي درنا على با دو ستيغماتيزم ريكورون. هادشي اللي كاين في هاد البارتيات ان شاء الله. نتلاقاو غدا ولا بعدو ولا راه كنتم الاعلان عن الفقرات ان شاء الله ولا الحصص الدعم المباشره كنتم الاعلان عنها في يعني لاباج ديالنا ولا في الحساب ديالي الشخصي ولا حتى في يعني في الجروب ديالنا ولا دو جروب اللي كاينين عندنا في الواتساب. هادشي اللي كان في هاد البارتي هادي. نتمنى انني نكون عند حسن ظن لكم. الوغ كما كنقول عندكم واحد لا سيري بارطاجي معاكم ان شاء الله. حاول انكم تجاوبوا على اكزرسيس الاول وحنقول لكم تجاوبوا على اكزرسيس الثاني. واخر اجل ديال هاد لي دوز اكزرسيس باش انكم تصيفطوهم ليا هو نهار السبت مع الساعه 7 مساء. ابري الساعه 7 ما مقبولش انكم باقي تصيفطوا هاد لي دو ديزيكزرسيس. هادشي اللي كاين. كنتمنى انني نكون عند حسن ظنكم. نتلاقاو في البارتيه الجايه ان شاء الله وتتم الكور هذا.
الوغ الى جا لكم الحين نلتقي في امان الله.